الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا الحمد لله. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وقال فمن رغب عن سنتي فليس مني. صلى الله عليه وسلم, الودود الولود الامم وقال وسلم ولا جناب عثمان کلیم والکلیم اللہ میں نے پچاس ہزار روپے مہر میں آپ کا نکاح سمیہ بٹ بنت محمد جاوید بٹ سے کیا آپ نے اس نکاح کو قبول کیا زور سے تھوڑا سا جزاک اللہ دعا کریں جی اللہ تعالی برکت دے الحمدللہ رب العالمین والاقبت للمتقین وسلات والسلام علی رسول الکریم مالی وساب اجمعین اللہ اس نکاح کو اپنے دربار میں قبول فرما فرما فی الدنیا دنیا وفی و حسنۃ حسنت عذاب النار صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد اعلیٰ علی و صابع اطمعین برحمتِ عمرحمین اللہ تعالیٰ بہت مبارک کرے اتنی سی بات تھی یار دیکھو